في يوم من الأيام كان في حد زيك مسنجة ومحتار يبدأ منين، ولكن سأل وتعب وذاكر وحارب وعافر لحد ما وصل يعمل لك الفيديو ده دلوقتي. كان في بنت عادية رقيقة مواهبها كتيرة جدا، مش عارفة تبدأ منين. قالوا لها انت مش هتقدري توصلي ابدا، الطريق طويل عليكي يا بنت، والعالم برا يبقى مكان خطير عليكي. لكن هي قررت تكسر كل التوقعات وتقول لهم في النهاية أنا وصلت. مساء الخير، أنا نادرة جورج، أقدم حلقات متنوعة وبسيطة عن إزاي تزود دخلك وتجيلك أفكار مشاريع صغيرة وتنمي مهاراتك من البيت، أقل تكاليف وتبدأ من الصفر، وإزاي تنمي نفسك فعلا في الحاجة اللي أنت بتحبها ونفسك تكمل فيها. بس ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يجيلكوا كل الحلقات. يلا بينا نبدأ حلقة الفويس أوف. يعني ايه فويس اوفر؟ هي لازم يكون صوتي حلو؟ ما عنديش اي معدل، معيش فلوس اخد كورسات. احنا مولودين يعني بنبرة الصوت دي ولا هي بتتغير؟ طب شغل الفويس اوفر ده بيجيب فلوس ولا لا؟ طب انا هقدر اكسب كام يعني من الفويس اوفر ده؟ كل ده هنقوله في الفيديو بتاع النهارده، تابعوا الفيديو للآخر. أولا هنجاوب عن تعريف الفويس اوفر. هو ايه بالظبط؟ هو تسجيل صوتي بطريقه مختلفه. طيب الطرق دي على حسب المحتوى اللي انا بقدمه. لو انا بقدم اعلان يبقى كل اعلان ليه طريقه معينه على حسب الحاجه اللي انا بعلن عنها. طب لو بقدم فيلم يبقى على حسب انا بحكي الفيلم واي فئه انا بقدم الفيلم ده. وطبعا ده غير الكرتون وغير الفيديوهات التعليميه. وطبعا صوتي هيختلف في كل مره على حسب نوع المحتوى. طب تاني حاجه، هو أنا لازم يكون صوتي حلو؟ بص، هو الحقيقة مش لازم يكون عندك صوت غنائي حلو. أهم حاجة في الموضوع الأداء، يعني الأداء والإحساس بالكلام وإنت بتقوله. أنا ما عنديش أي معدات، هقول لك عادي جدا، مش لازم أصلا مايك احترافي ولا استوديو. كمان أنا كل فكري إن لازم استوديو كبير جدا ومجهز من كاميرا عادية وشوية تطبيقات هنقول لك هنستخدمها إزاي بدون أي تكاليف. طيب أنا حاسس إن أنا الموضوع كبير عليا ولازم آخد كورسات. هقول لك، لو أنت عايز تطور في الفويس أوفر ويكون هو مجال شغلك وتبتدي فيه من الصفر، 3 قنوات مهمين جدا: دكتور يوسف الدالي، أستاذ أحمد النجار، وكمان أستاذة لمياء نجيب. بصراحة دول من أفضل الناس اللي خلوني أحضر كل حاجة عنهم وما ملش وما زهقش أبدا. طبعا لو عملت سيرش على كل الابليكيشن سواء بقى اليوتيوب أو التيك توك هتلاقي ناس كتير جدا بتمارس الفويس أوفر وممكن تستفاد حاجات كتير جدا أكتر بكتير مما تتخيل. بس الموضوع عاوز شوية تحضيرات ومذاكرة كده وصبر عشان تقدر تتقن الموهبة كويس. طب خامس نقطة، هو إحنا مولودين بنبرة الصوت دي ولا يعني؟ الحقيقة أقول لك إحنا مش مولودين بنبرة الصوت دي. الحقيقة إن نبرة الصوت بتتغير من عمر للتاني. يعني وأنا صغير جدا وأنا طفل صوتي كان عاملة، لكن لما كبرت صوتي بقى عادي جدا، غير لما بقى أكبر بعد 20 سنة كمان. ولما أبقى تيتا صوتي هيباري جدا، بقى تيتا في نفسي أوي. يبقى كده كل مرحلة ليها صوت مختلف. سادس سؤال، طب هو أنا صوتي ينفع بأكتر من طريقة ولا هو كل واحد بيجسد شخصية معينة بصوته معين وخلاص؟ طبعا صوتك في طبقات كتير، ولكن اللي هيتحكم في ده الأداء والإحساس. يعني لو أنا بقدم نشرة أخبار يبقى محتاجة سرد إخباري، وأنا لو بقدم قصة أو فيلم يبقى محتاجة سرد قصصي يجذب المشاهد إن دي هتكون قصة ممتعة من أول لحظة. سابع حاجة، طب إيه المهارات المطلوبة؟ يكون عندي تمثيل صوتي بسيط والإلقاء يكون ببطء وهدوء أو بسرعة وحماس على حسب الحاجة اللي أنا بقدمها. ممكن كمان أستخدم اللغة العامية أو اللغة العربية. لو أنا عندي لغات كتيرة يبقى السؤال أخطاء لازم أتجنبها: إن أنا أسجل في مكان فيه صدى صوت أو غلوشة أو أصوات خارجية، أو أنا بنطق الحروف بطريقة مش صح ولسه مش متدرب كويس، أو رقم 3 إن أنا أقلد أصوات تانية بالظبط
عشان اقتبس شخصيتهم بيعملوا فويس اوفر. ده مش صح، لازم اكون نفسي. رقم 9، افكار عمليه. ايه العمليه بقى؟ نبتدي منين؟ انزل كل حاجه وابتدي اذاكر الموضوع، اخصص وقت في يومي ان انا امارس، اعمل تجارب عمليه، ولما احس ان التجربه دي حلوه ممكن انزلها على السوشيال ميديا او اخد راي المقربين ليا. الفويس اوفر شغل مربح فعلا وفلوسه كتير ولا لا؟ بصراحه شغلانه الفويس اوفر مش سهله زي ما انت فاكر، هي مربحه فعلا ولكن محتاجه مجهود، بحيث لو ما نجحتش في البدايه او شويه تعديلات او شويه مخارج حروف محتاجه تتظبط، يبقى لسه في صبر ونفس طويل وما تزهقش من اول ما. صراحه هي مش مجرد صوت هسجله وهحطه على حاجه وكده هنجح وهكسر الدنيا. طب ايه الربح بالتفصيل؟ عاوزين نعرف اكتر عن الماديات. لو اشتغلت في الفويس بيختلف اجر الفويس اوفر من بلد لبلد، ولكن تقريبا يعني متوسط الشغل ده واعلانات ممكن في الساعه تبقى $200. طبعا لو الاعلان ناجح جدا هيزيد قوي. مقاطع تعليميه بتوصل لحد $500 واكتر. تقريبا الاجر بيكون بالساعه او بالدقيقه على حسب البلد وعلى حسب نظام الشغل. دي اسعار تقريبيه واكيد بتختلف من المنطقه ومن بلد لبلد، لكن بصراحه هي شغلانه حلوه ومربحه. تعالوا ناخد بس نقطتين عن ايه الفرق بين الفويس اوفر والدوبلاج والبودكاست. الفويس اوفر والدوبلاج فرق بينهم ان ده صوتي. الفويس اوفر بحطه على اعلان او على حاجه محتوى بقدمها بشكل عادي وبيكون صوتي فعلا، فهو تمثيل صوتي لشخصيه كامله وغالبا بتكون بنفس الطبقه، ولازم اوفق تحريك شفايفي مع الشخصيه اللي انا بجسدها، فيلم او مسلسل او احيانا بيبقى كرتون او قصص مختلفه. طب ايه هو البودكاست؟ زي الراديو بتاع زمان بس في عصرنا الحديث ده بقى والذكاء الاصطناعي، فلازم تكون في حاجه متطوره للراديو هي اسمها البودكاست. استخدام الذكاء الاصطناعي في الفويس اوفر. موقع اسمه 11 لاب بيحول النص لصوت، يعني انا بكتب له كلام عادي وهو بيحول الكلام اللي انا كتبته الى صوت، سواء بقى بنت او ولد او اي حاجه. وبنستخدمه كتير قوي في الاعلانات او في ماتشات الكوره، وساعات بستخدمه في الدوبلاج او البودكاست برضه. لو انت موهوب فعلا وصوتك حاسس ان هو فيه طبقات كتير وعندك صبر ومجهود وطولة بال تكمل الموضوع للاخر عشان تنجح فعلا، يبقى تقوم دلوقتي وفعلا تبدا بقى تدور سيرش حلوه قوي عن الفويس اوفر وتذاكر عنه كل حاجه بالتفصيل. لازم يكون في صبر لان النجاح مش هيجي من يوم وليله، محتاج صبر وطولة بال. حارب وعافر وجرب تاني وتالت ورابع لحد ما توصل للموهبه اللي انت نفسك فيها.